السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. وبشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمنوا يا ربي، وبطول العمر وبالتوبة وبالمغفره يا ربي. الله يدخل علينا شهر رمضان التوبة والمغفرة يا ربي، وبشفاء لكل مريض ورحمة لكل ميت يا رب. في هاد العواشر نهار جديد وفيديو جديد على القناه، جبت لكم واحد الموديل ديال الجلابه، يعني هو موديل واحد غير اللوينات ديالو اللي مختلفين، شكل واحد في الجلابه غير اللوينات ديالو اللي مختلفين، ولكن جا راقي راقي في اللبسه ديالو، هماوي منخوي، يعني ما عندي ما نقول فيه. وكنتمنى حتى نتوما ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا راه غير اللوينات اللي كيتختلفوا. هنا جليلبه deux pièces ديال الراندا، شي حاجة اللي هي خفيفة اللي يقدر الانسان يوجدها يعني في واحد الوقت اللي هو يعني قصير، ما فيهاش خدمة بزاف ولا شي حاجة. كيف ما كتشوفوا معايا كتجي زوينة في اللبسه ديالها وهماويه. هنا الفوقاني كيف ما كتشوفوا جليلبه يعني خفيفة الراندا ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. هنا القميص ديال الشبكة من التحت جا غزال مع البليغة كيف ما كتشوفوا معايا. كاين اللي باغي يخيط شي جليلبه لرمضان ولا لعيد الفطر ان شاء الله يا ربي، حطيت لكم هاد التشكيل تستافدوا منه. كيجوني كيدخلوا عندي بزاف ديال التساؤلات وبزاف ديال les commentaires، واش كتبيعي، واش حطين نمره التليفون، واش. انا كنحط لكم موديلات غير موديلات للاستفادة. ملي كيكون شي موديل مثلا للبيع انا كنحط فيه راه الرقم ديال التليفون، اللي بغى ياخذ شي حاجة يدخل يتواصل معايا. هادو موديلات للاستفادة، كندير واحد التشكيلة كنستافدوا منها كاملين. كاين اللي كيبغي يخيط شي جليلبه اولا كيبقى حاير مثلا في الراندا ولا في اللوين ولا هادي، انا حطيت لكم هاد الشكيل تستافدوا منه. كيف ما كتشوفوا معايا هو جا يعني جليلبات بسيطة ولكن جات همويه في اللبسه ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي جات غزاله وباللوينات ديالها كاملين. هذه عشاق اللي كيحمقوا اللي كتعجبهم الراندا. شوف كيفاش كتجي غزاله مع القميص من التحت مطروز اللي جات غزاله، والجليلبه اللون في اللون كتبقى يعني دائما كتبقى همويه في اللبسه ديالها انيقه. وكاين لون اخر كيف ما كتشوفوا معايا. وبصراحة الله راه ما كاين ما احسن من الجلابه المغربية كيف ما كتشوفوا معايا. والبليغه حتى هي يا لاله، والبليغه كيف ما كتشوفوا جليلبات كيتواتاو مع البليغة، والاذواق كتختلف، كاين اللي كيبغي يلبسهم مع البليغة كاين اللي يلبسهم مع الصباط، كل واحد وشنو. شوفوا معايا هاد اللوين شحال غزال وجا في اللبسه ديالو غزال. شوفوا كميمات كيفاش مطروزين، سفيفه اللون في اللون، جات يعني خفيفة مؤدبة، جليلبه الاعياد المناسبات الافراح كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا لوين اخر اللون في اللون بالطبع كيف ما كتشوفوا معايا. هاد المرة ما بغيتش نحط لكم تشكيله متنوعة، حطيت لكم هاد الموديل هذا الجديد تستافدوا منه باللوينات ديالو. كاين هاد اللون الاحمر كيف ما كتشوفوا معايا، عشاق اللون الاحمر اللي كيجي عاطي للعين. بصراحة الله انا من عشاق اللون الاحمر، كيجي عاطي للعين في اللبسه ديالو، كيجي هماوي. كنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا بال like واشتراك وتفعيل الجرس باش دائما دائما تكونوا توصلوا كل ما هو جديد. وشكرا لكم على المشاهدة وعلى المتابعة.